جمعت انا وخربوش شوية ديال البيض، ولكن جات دابا البروديه كيكون شوية ديال النقصان ديال البيض. الطريقة ديالو باش ما ينقش، باش الدجاج ما يحس بالنقصان، كنجيبو كنديرو لهم هادي الحلبه، هذه الحلبه، هذا خربوش الحلبه، هذه الحلبة كنديروها في هنايا. ها فين الطريقة فاش كنديرها، الطريقة باش كنخدم هذه دابا راه طيبتها، هذه دابا راه طايبين هادو. ها شفتوا، تندير الحلبة والماء والشعير. هذا الشعير خليته هنايا، بحال قلتي درت كيلو عطاني 2 كيلو، درت الشعير تال هنايا ودرت ليه الماء والحلبه وخليته في الباب طاب تا طاب. ها فين وصل، ملي كيطيب كيدخلوا الماء كيزيد كيغلط الشعير، هو الشعير غلط، وزيد كتعمرنا هذه كتعمر منها، كدير شوية ديال الاقتصاد ومنها كيكون داكشي مزيان، وكيعطي الدجاج كيسخنهم، كيقوي لهم المناعة بالحلبه، وكيزيدوا كيعطيو البيض، ما كيحسوش بالبروديه، ما كيحسوا بوالو.